الوطن ولاد المغرب الحر. vas-y. مرحبا، كنرحب بكل المغاربه الحرار اللي اليوم تشرفت باللقاء ديالهم، اللي اليوم تشرفت بهم، اللي غنديروا يد في يد مغاربه العالم، مغاربه وليدات هذا المغرب اللي مشاو خارج الوطن باش يقلبوا على حياه احسن، ولكن خداو معاهم المغرب في قلوبهم وجدانهم وبقاو مغاربه وغنبقاو مغاربه للابد. اليوم احنا غادي نركبوا واحد القطار اللي غادي يمشي بواحد السرعه فائقه، ان تي جي في اكسبريس، اللي غادي يلحق لا فيزيون ديال سيدنا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله وايده ويدخل لينا ويبارك في عمره، ولا فيزيون ديال اب المغاربه، باني المغرب الجديد الملك الحسن الثاني، اللي كل خطوه كنخطيوها حنا كنفكروا فيه واش رابع علينا. احنا اليوم المغرب جمع وليداته، وحنا فخورين اننا تجمعنا اليوم. اللي غادي نكونوا في الصدد ديالو اليوم هو باش غادي نبداو على ارض الواقع، اللي هو لي زاسوسياسيون اللي كل واحد في ارض المهجر اللي اختار يعيش فيها وهو مغربي الوجدان، داير اون اسوسياسيون في ذاك البلاد. اليوم باش نكونوا فعالين في ارض الواقع، لاله سعاد عندها اون اسوسياسيون ثقافيه اللي كل لي زاسوسياسيون ديال الاطراف المتواجده معنا والناس المتواجدين معنا غادي يديروا معاها واحد الكونترا بان هي لاسوسياسيون ديالها غتمثل المغرب قانونيا العمل ديالنا الاولي اللي غيكون على ارض الواقع مع بهاد لي زاسوسياسيون اللي متواجدين في كل دول المهجر. تبارك الله عليكم، وغنخلي الكلمه للاخت دليله، السيده نيكول، والباقي الحضور معنا، والسي رشيد والسي سامي. تبارك الله عليكم وشكرا لكم. كنظن عطيت واحد لو ريزومي ديال التطلعات ديالنا اللي بغينا نخدموا يد في يد باش نخدموا على المواطن المغربي داخل الوطن، المواطن المغربي خارج الوطن، هموم المواطن المغربي خارج الوطن، هموم الشاب المغربي نرجعوا نوجهوه بليزاسوسياسيون ديالنا انه يكون مواطن مغربي للنخاع، انه يجلس في بلاده وانه يرجع يتصالح مع الساحه الجمعويه والساحه السياسيه في المغرب بتعريفه القيمه ديال الوطن ديالو اللي كيعيش فيه. كنظن بان يا ريت يكون كان في نسيم كاكو معنا، لانه عنده واحد البرنامج رائع لادماج الشباب في الحياه الفعليه والوطنيه داخل المغرب. اي دونك انا كنخلي الكلمه للناس اللي معايا، ومرحبا بكم مره اخرى. شكرا لكم. شكرا دكتورة ربيعة. أولا وقبل كل شيء أرحب بالجميع، أرحب بالإخوان والأخوات أعضاء المجموعة الأجلاء والأفاضل. أنا سعيدة جدا اليوم بهذا اللقاء التواصلي، هذا اللقاء التعارفي، ولو أنه إحنا تعرفنا في الروح قبل ما نتعرفوا في الصورة وصوت. طبعا أعضاء المجموعة مغاربة العالم، دائما أقولها au Maroc ailleurs، داخل المغرب وخارج الوطن. فأنا سعيدة جدا بالتواصل ديالكم اليوم. هدف اللقاء اللي هو الأول مرة غادي كل واحد فينا يقدم نفسه، يقدم اللي هو رئيس الجمعية غادي يقدم الجمعية ديالو، واللي هو في الحقل الثقافي غادي يقدم المجال ديالو، وباش غادي نتعرفوا على بعضنا في البداية أكثر، وباش من بعد عاد غادي نطرحوا بعض الأفكار وبعض المقترحات،
وبعد نماذج اللي احنا غادي تكون ان شاء الله الاساس ديال المسار ديالنا او ديال المسيره ديالنا باش نقدروا نحققوا الهدف اللي احنا كنطمحوا فيه جميعا. ونقول لكم مره اخرى مرحبا والف مرحبا. وغادي نخلي الكلمه لاله نيكول تدير لنا الافتتاح، تعرف يعني كل واحد ان شاء الله غادي يعرف بواحد الموجز. انا ما غاديش نقول لكم 10 دقائق ولا ربع ساعه، ولكن كل انسان غادي يعطيه الكلمه الكافيه اللي غادي يوصلنا التعريف به بنفسه، بالمسيره اللي دار، بالبصمه اللي عنده في الحقل الثقافي وفي الحقل الجمعوي. وحنايا كلنا اذن صاغيه. تفضل لاله نيكول، مرحبا. قبل ما تاخذ نيكول الكلمه لاله سعاد، كاين واحد المشكل عند السي قدوس، ما كيسمحوا، ما عرفتش، ما كيسمحش ليه انه يدخل ويجلس في المنصه. دونك ما عرفتش شنو واقع. من عنده الوغ إلي لا وكل شيء عنده اكتيفيتي. انا كنشوفو بلاتي مي جو كخوا لا، الكاميرا ما عندوش اكتيفي، ما عرفاش علاش. من عنده هو il doit غوسيي لانه بارفوا لا كونيكسيون كتكون تري فيبل وما كيقدرش. C'est Faisal, est-ce que vous pouvez activer votre caméra? C'est Faisal. Est-ce que vous pouvez activer votre caméra? Un instant. Est-ce que tu remontes? Chez moi je peux pas l'activer. هو اللي خصو يعمل لا اكتيفي. هو راه كاين مي الكاميرا والميكروفون ني با اكتيفي. اللي لا حياتي اللي افيك نو. حياه نيكول avec nous. الوغ تفضلي مدام نيكول، تفضلي لاله، تفضلي. الوغ لاله سعاد، لاله ربيعه et tous mes amis. اليوم يمكن اليوم غادي ناخذ un temps de parole un peu plus important que les autres fois، لأن باغا أنا هاد الزوم يبقى تاريخي بيناتنا. أكيد. حيت حنا دابا جالسين بيناتنا مغاربة ولاد الحلال ديال المغرب، جالسين هنا كنتعطاو العهد باش غادي نوقفوا في جناب سيدنا باش نحمروا ليه بوجه ديالو كيما كيحمر لينا بالوجه ديالنا. Alors, je conseille à toutes les personnes qui sont présentes sur ce premier groupe de Zoom de ne pas commencer le travail de ce parti que nous créons avec notre force, avec notre âme, avec notre volonté, avec nos larmes, avec nos peines. Il n'est pas question aujourd'hui que les choses ne soient pas dites et très clair entre nous. Je veux absolument que nous soyons unis à toute épreuve, parce qu'il ne nous attend pas des parties de plaisir. Je préfère vous le dire, moi qui me bats depuis 40 ans en tant que militante dans les entreprises contre les appels d'offres truqués, je connais les intestins de ce pays. Je conseillerais donc 2 livres qui devraient nous accompagner. C'est L'Alchimiste, écrit par Paulo Coelho, et je vais vous dire après pourquoi, et L'Homme rompu de Tahar Benjelloun, qui sont pour moi 2 étoiles de la littérature dans le sens où ces 2 auteurs ont approché de très très près la problématique marocaine de la corruption et de ce qui la favorise. Excusez-moi. Je serai sûrement interrompu. Dans L'Alchimiste, Paulo Coelho, et L'Alchimiste a été mon livre de chevet, moi qui ai choisi de vivre au Maroc, parce que je suis tellement une vraie Marocaine que je ne concevais pas de vivre loin de ma mère. Et je le dis avec fierté, du haut de mes 63 ans. Et donc, j'ai fait ce choix. J'ai aimé ce pays. Et L'Alchimiste m'a accompagnée, mais à une époque où je l'ai lu et je criais toute seule, faute de savoir que je ne serais pas entendue. Parce que
l'auteur explique que le héros de ce livre, c'est quelqu'un qui a fait un rêve tellement puissant, tellement palpitant. Il a un rêve qui a remué ses sens. Il a rêvé d'un trésor dans un endroit et il a pensé que ce rêve était donc un rêve prémonitoire et il a passé une vie à aller chercher l'endroit qui ressemblerait à celui dont il avait rêvé et où se trouvait ce trésor. Et pendant ce voyage, il a vécu des tonnes de péripéties racontées admirablement par l'auteur, qui nous rappellent tellement les péripéties de ceux qui ont quitté leur terre natale. Et la fin du livre est sublimissime, parce qu'il se rend compte qu'en fait, le trésor, c'était chez lui. Et il est revenu chez lui après une vie dehors, après avoir compris que ce qu'il cherchait était chez lui. C'est un peu ce qui nous arrive. L'homme rompu, c'est une analyse de Tahar Ben Jelloun sur ce qu'est devenu une société marocaine jadis très pure, jadis très peureuse de la sentence royale ou la sentence divine, et nous sommes arrivés par l'amour de l'argent à des Marocains kafrines blancs, oui, dont on n'a pas compris l'existence même. Vraiment. Alors, effectivement, on peut dire que les Marocains du monde n'ont pas voulu résister et rester ici parce que le gros handicap, c'était les études supérieures, et c'est comme ça que l'Istiqlal nous a coupé la tête, nous a coupé les ongles et nous a collé la gale. Donc nous avons été obligés, nous Marocains, de devoir nous séparer de nos enfants pour qu'ils aillent prétendre à un cycle d'études qui serait reconnu à l'international. Si nous avions eu ces universités chez nous, au lieu que ces ministres volent à hauteur de ce qu'ils ont volé, eh ben, on n'en serait pas là. Mais, aujourd'hui, tout le monde se rend compte de cette erreur d'avoir été donné autant de temps à une France qui n'a donné qu'un titre de voyage en Europe, mais qui n'est pas un titre identitaire. C'est une nationalité qu'on peut vous retirer aussi vite qu'on vous l'aura donnée, si toutefois vous n'êtes pas conforme à ce que eux appellent la République. Donc nous avons compris 40 ans plus tard que la République et nous, ça n'était absolument pas mariable. Parce que si les Marocains perdent 1 milligramme de leur tradition, de leur essence, de leur raison d'être, ils vont ressembler à des êtres hybrides. Et c'est ce que nous avons aujourd'hui face à nous. Nous avons des Marocains hybrides. Ils ne savent pas lire l'arabe, ils ne sont pas prophètes chez eux, ils viennent, on les appelle les Magrias, ils n'ont pas le droit de voter, et le mur est monté. Et le mur s'est dressé. Et aujourd'hui, l'Allah Souad, ce que nous sommes en train de faire, c'est pour unir nos amours, nos âmes, nos esprits, nos volontés, nos capacités, ensemble, pour démontrer qu'il existe des Saïd Aoué chez les Marocains, qu'il existe des Richard Attias, qu'il existe des Dominique Strauss-Kahn, qu'il existe et qu'il existait nous, auxquels on a demandé de nous taire. Mais aujourd'hui, vous savez, comme m'a dit un rabbin, la vérité est une liane insolente dans sa façon de grimper, même quand on la bloque avec du bois. La vérité est une liane. Et aujourd'hui,
qui ne sait pas que tout ce qu'a revendiqué l'Istiqlal pour avoir obtenu l'indépendance n'était que mensonge sur mensonge sur mensonge pour créer le patchwork auquel nous ressemblons aujourd'hui, mais dont l'amour de la patrie réunit quand même malgré les dissemblances. Voilà ce que nous sommes et ce qu'il faudrait que nous soyons, et non pas des Marocains qui passent calmement devant les problèmes et qui s'en foutent. Cela, on n'en a pas besoin. Ceux qui ont une très haute opinion d'eux-mêmes et qui pensent que le pouvoir passe forcément par la condescendance ne devraient pas faire partie de nous. Nous sommes des politiciens humanistes, artistes, qui savons à quel point l'art est impactant sur le plan pédagogique et cognitif de nos Marocains qui n'aiment pas trop être brusqués par les professeurs qu'ils ont, puisque nous n'allons pas sortir les Kleenex et pleurer sur 40 ans d'un budget équivalent à celui de la défense nationale et qui n'a fait que fabriquer des livres pour que tout le monde se repose, que les élèves aient la scoliose, que les parents marocains pètent les câbles, que l'instruction civique soit supprimée. Mais, ma question, est-ce que les fournisseurs de l'éducation nationale vont-ils cesser après nous d'acheter des canards en Thaïlande pour le lac qui traverse leur ville à voler? C'est la grande question. Normalement, nous sommes pour un Maroc où tout le monde doit avoir sa chance, où tout le monde doit pouvoir se prévaloir de ses propres capacités, parce que chacun de nous naît avec un don. Nous n'avons besoin que des visages encourageants et nous n'en avons pas eu pour notre jeunesse. Nous avons eu des Marocains négatifs, négationnistes, cherchant à tout prix à combler leur petit salaire de fonctionnaire, et ils ont causé la machine infernale qui leur revient dans la gueule comme un boomerang aujourd'hui où nous sommes pauvres en personnalité politique, pour ne pas dire que nous faisons le Moped Show sans l'émission. J'ai fini ce que j'avais à dire. Bravo. Alors, Nicole, je te remercie infiniment. J'ai dit que tu as parlé tout le temps français. Je crois qu'il y a des gens parmi nous qui ne parlent pas français, mais c'est pas grave. On doit essayer. غادي نعاود Après. بالعربية باش كل شيء يفهم. D'accord, غادي تاخدي الكلمة plusieurs fois ومن بعد tu vas essayer de faire l'équivalent ما بين العربية والفرنسي. باش نكونوا عندي سلالوم جيون بين الفرنساوية والعربية. الوغ نيكول اللي هضرات على المغرب تاعنا، اللي المغرب اللي كان في عهد الاستعمار، المغرب اللي هو عاش في واحد السبات عميق من الناحيه السياسيه. بغيف انا كنعطي غير بعض الكلمات اون ريزومي اللي قالت لاله نيكول. المغرب اللي حنا غادي نكافحوا وغادي نناضلوا وغادي نعطيو واحد جديد وغادي نعطيو واحد الصوره ندوك الناس اللي تهمشوا، ندوك الناس اللي تقزموا، ندوك الناس اللي هما مواطنين صحاح ومواطنين حرين وما خداوش حقهم في بعض المجالات وما خداوش حقهم في اماكن القرار والاماكن السياسيه. فاحنا ان شاء الله بهذه المجموعه غادي نتقدموا لقدام وغادي نمشيو مسيره مع بعضنا وغادي نعطيو واحد الصوره مشرفه لسيدنا والمغرب وللمواطن، وغادي نعطيوهم المصالحه ديال الشباب وديال المهاجر المغربي داخل وخارج المغرب مع لو شون اللي هو الحق اللي هما في المسؤول على التنظيم وعلى القوانين الانسانيه والقوانين الاقتصاديه والموضوع عام
وغادي نتعمقوا فيه بعد شوي. غير انا بعض النقط اللي هي حساسه ما بغياش ننطق بها في هذا اللقاء هذا، لانه هذا لقاء تواصلي ما بين رؤساء واعضاء الجمعيات ومثقفين وادباء، اللي غادي نعملوا واحد الاساس وغادي نرسموا واحد البرنامج وغادي نديروا واحد المسيره باش نحققوا بها ان شاء الله الاهداف ديالنا، واللي غادي نعطيو صوره مشرفه كمغاربه العالم داخل وخارج الوطن. غادي نخلي الكلمه نسدي بوشعيب الحركاتي. طبعا غادي نخليه هو يقدم نفسه لانه ما غاديش ناخذ له المساحه ديال الوقت. تفضل سيدي بوشعيب. مرحبا والف مرحبا. اهلا وسهلا. مساء الخير الاخوان والاخوات. استمعت الاخت نيكول، فحقيقه انا الكلمه ديالك هذه فضلت تكون في واحد اللقاء ديال محاضره، واللي تكون لان هذا الكلام اللي قلتيه هو الواقع. هو انا عارف بانه نابع من صميم الفؤاد، وكتهضري داك الشيء اللي كنشعروا به وكنحسوا به كاملين. ولكن انا كنظن في هذه المناسبه وفي هذه المناسبه يمكن استمعنا مزيان، ولكن نفضل تجي عندنا ان شاء الله الباريس وندير واحد المحاضره وتكون فيها كل شيء ان شاء الله ونستمعوا لها وتكون عندها واحد ساعه كبيره. هذه الهضره هذه دائما في فمي، ما عنديش مشكل نعاودها. لا تبارك الله عليك. انا كنقترح باش كل واحد منا يقدم، لان انا نفضل الاخت سعاد لان تعودت معها في اللقاءات، هي كتاخذ التسيير ديال اللقاء، كتكون داكشي مرتب، ما كنضيعوش الوقت بزاف. وكما قال الاخ بلا غدا الاثنين الناس خدامين، انا روتريت ما عنديش سوق من هانيه بقاو حتى للصباح، ولكن نفكر في ناس اخرين باش ناخذوا كل واحد 10 ديال الدقائق مثلا باش كلشي يهضر، لان تبارك الله حنا كثار. كل واحد ياخذ 10 دقائق، غندير واحد ساعه ونص ولا ساعتين، كل واحد يعرف على نفسه على راسه ونشوفوا اشنا هو المبتغى ديالنا، علاش تلقينا اليوم، اش بغينا نديروا فيغ كوا اي كومون. تفضل سيدي بوشعيب، تفضل الكلمه ليك وعرف بنفسك اولا. واش كتشوفوني؟ الو وي بيانفوني لاله فاطمه. الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامه. Mais 1 heure j'ai failli capituler. Mais c'est pas pour moi. Ce n'est pas mon monde. Ce n'est pas mon monde. معنا فيصل يقدر يدخل. معنا لاله فاطمه شهيد. في حركة بوشعيب ما غاديش نركزوا على الوقت ديالك. مرحبا والف مرحبا. انا غير بغيت الناس اللي ما تعرفونيش، لانه الاغلب ديال الناس كيعرفوا لاله سعاد الكاتبه ديالنا والشاعره الرائعه اللي كنفتخروا بها، سيده القلم، سيده الثقافه، سيده الاعمال المغربيه الحره كما قالتها لي لاله هدى، السيده الحره كما كنسميوها في الشمال. السيده الحره هي لاله سعاد. انا دكتوره ربيعه الحسن، صحفيه ورئيسه التحرير، واول بلاتي بس ما ننقش على السي حركاتي. لا بس خليك من الكلمه. نديروا ان تور دو رول، لان خديت الكلمه غير باش قبل ما نسير، لان قبل ما نسير هذا اللقاء مع لاله سعاد خصكم تعرفوا، انتم كتعرفوا كلكم لاله سعاد لان هي غنيه عن التعريف. احنا كنتعرفوا عليك يا استاذه، احنا كنتعرفوا عليك. احنا شويه بعيده عليكم شويه. انا مقيمه في المملكه العربيه السعوديه في الديار. شوفي ربيعه انا دايره امراه راجل جتومبري. خلينا البروغرام ديالنا جتومبري. داكور مرحبا. غنستمعوا لك استاذه ربيعه، غادي نستمعوا لك. تفضل سيدي بوشعيب تفضل. دكتوره سعاد، انا تعودت في اللقاءات ديالنا في الندوات ديالنا انت اللي كتقدميني. اليوم انت اكسبسيونيل. اليوم انت اللي غتقدم راسك السي بوشعيب. احنا فخورين بك.
مرحبا، حفظك الله. لي زوم دابور. تبارك الله عليك. بوشعيب حركتي، رئيس جمعية التضامن الأوروبي المغربي بباريس، متقاعد. قضيت في فرنسا 50 سنة. اب ل4 ابناء، كلهم داروا دراسات عليا الحمد لله هنا في فرنسا، وكلهم ازدادوا هنا في فرنسا. مستشار جماعي منذ 20 سنة بشمال فرنسا، مدينة مولوج. كنظم العمل الإنساني منذ 30 سنة. عندي بارتناريا مع لا فونداسيون حسن دو منذ 20 سنة. حاصل على وسام الاستحقاق الوطني من الدرجة الثانية عهد حسن الثاني رحمه الله. كيسكو جو بو راجوتي. والمهم دائما في الندوات مؤلف كتاب الهجرة والوطن اللي الدكتورة سعاد دائما كترافقني في الندوات وفي الكتاب ديالي حول الهجرة. وهذا هو اللقاء اللي كان عندنا، وهذا هو التعارف ديالنا منذ ما يقرب من 10 سنوات. والحمد لله احنا مستمرين في العمل ديالنا. وصراحه انا كنا كانت الدكتوره سعاد، انا ما غاديش ندمج لان الكثير، وهي كتعرف الكثير من الناس اللي كيبغيو يديونا في شي طريق وهذا، ولكن انا عندي الثقه الكامله بان انسانه اقول مثقفه، لان الثقافه راه كل كيعرفها، انسانه رزينه، انسانه اللي كتعرف فين غاديه. وكنتمناو ان شاء الله باش كلنا كنتعرفوا، دابا حنا كنتعرفوا، باش كل واحد ان شاء الله منا يكون في مستوى لائق. المبتغى ديالنا هو نحققوا داكشي اللي بغينا، الامنيه ديالنا هو نحققوا المبتغى ديالنا، ولكن نمشيو تدريجيا، دقه دقه، ما نقزوش نحرقوش لي زيتاب، نبقاو غاديين بشويه. حنا هذا اليوم تعارف، نشوفوا كل واحد ياخذ واحد الوقت ديالو باش الى طولت حبسينا دكتوره، انا ماشي مشكل. لا اعطي الكلمه ديالك والتعريفيه وغادي ننتقل عند الدكتوره ربيعه، ومن بعد عاد غادي نطرحوا واحد السؤال اللي كل واحد فينا غادي يعطي الجواب ديالو، وحنا غاديين دابا بالترتيب كنقدموا الانفس ديالنا. دكتوره ربيعه شفتها خرجات، يمكن غادي ترجع دابا شويه. الا ساليتي غادي نخلي الكلمه لا هيا رجعت. لا انا ما خرجت، انا غير كنحيد الكاميرا. يلا داكور. الوغ الكلمه ليك دابا سيدي بوشعيب، راه كمل. اهلا وسهلا بكم، وانا جد فخوره اني انضميت لهذا الركب، لهذا القطار اللي غادي يمشي ان شاء الله باقصى سرعه مع الدكتوره سعاد، طبعا شاعره وصاحبه القلم الرائعه، المثقفة، السيدة الراقية في شعورها. هذا شرف لي، أنا دكتورة ربيعة الحسن، هذا الاسم اللي كيعرفوني به يعني في العالم الإعلامي، صحفية، وأول مرأة رئيسة تحرير في المملكة العربية السعودية. شرفت بلادي لأنه قريت في بلادي وقريت بفلوس بلادي، وجيت هدية للخليج. أنا مغربية حرة، بنت المغرب. طبعا كنت في باريس لمدة 7 سنين للدراسة، وفي كندا في مونريال لمدة 3 سنين ونص. افتخر اني كنتمي لهذا الوطن، ويمكن كون ما تولدتش مغربيه كنت غادي نطلب اني ننتمي لهذا الوطن باي طريقه ممكنه. سيده اعمال وكنمثل عده شركات من اكبر الشركات الاسرائيليه والفرنسيه في المملكه العربيه السعوديه، وافتخر. هذا هو المسار ديالي الصحفية، وعندي عدة لقاءات وعدة ريبورتاجات في العالم، وبطريقة غير عادية المطروحة في الساحة الإعلامية. هذا هو اللي كاين. واللي عندي هو أني
يعني رئيسة الجالية المغربية، وكانت الجالية المغربية ولو انه في البلد اللي انا موجودة فيه ممنوع العمل الجمعوي. نكون العمل الجمعوي. نعم. لا يمكنه قانونيا، ولكن راه انا الساحة الجمعوية من سنين، وكنت رشيد كان كيساعدني في هذا الشيء، كيساعدني بزاف. سي رشيد من هولندا، وعطاني واحد الدافع، والدافع القوي والدافع القانوني بزاف. ف على العموم هذا باختصار، يعني باختصار. أنا أم ل5 أولاد، كلهم تبارك الله وصل عندي ناجحين ورجعوا للوطن، الأم الوطن المغرب، وأنا فخورة بهذا الشيء. وإن شاء الله كل الشباب ديالنا ديال لا دوزيام et troisième génération de l'immigration يعرفوا القيمة ديال المغرب في العالم، القيمة ديال المغرب تاريخيا وحاضر، القيمة ديال بلادهم. أعتز بأني بنت هذا الوطن وبنت هذه الثقافة، لأن المغرب أعطاني الكثير، واليوم هو رد الجميل. إلى غادي نخدم في الساحة المغربية، هو رد الجميل لهذا الوطن اللي أعطاني الكثير والكثير، وماشي غير لي أنا، وأعطاهم لولادي اللي في البداية ما كانوش مغاربة. دونك عمري ما ننسى هذا الخير ديال المغرب اللي أعطاني بزاف صراحة. واليوم كلنا كنظن بغينا نردو شوية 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 من هذا الجميل اللي أعطانا هو هذه الأرض، هذا المغرب الرائع. ديجا أعطانا ان باسبور باش خرجنا أول مرة، أعطانا ثقافة، أعطانا لهجة، أعطانا تقاليد، أعطانا حاجات ما كيعرفها غير اللي خرج من المغرب. لأن ملي كنخرجوا من المغرب كنشوفوا راسنا متميزين على باقي الدول العربية. حنا متشبثين في مغربنا وين ما مشينا. وقالها الملك محمد السادس، قالها في أحد من أوائل خطاباته، إنه كل الأوطان تسكنها شعوب إلا المغرب يسكن في قلوب شعبه ويمشي به أينما راح وارتحل. يعني المغرب ما هوش بلاد، هو في قلبنا دائما، فين ما مشينا وقت ما بعدنا بآلاف الكيلومترات كيبقى دائما الداخل ديالنا. وكنعتبر التجربة ديال إخواننا اليهود المغاربة اللي مشاو لإسرائيل، ما كانش عندهم حتى شي طلب من المغرب، ما كانش عندهم حتى شي وسيلة أنهم يشتكيوا، ما كانش عندهم حتى شي وسيلة أنهم يكون عندهم لقاء مع المغرب، لأن ما كانش موجود لا قنصليات ولا ممثليات، وكانوا متشبثين بلهجتهم الأمازيغية والمغربية، بتقاليدهم اللي اليوم وصلوا بها، برغم أنه كانوا مهانين في الأول مع بجنب اليهود اللي جايين من أوروبا. اليوم فاقوا عليهم، هم اللي كانوا كيهينوهم، واليوم وصلوا الحكومة، وحنا فخورين بهاد المغاربة اللي 11 ربيعة واحد دقيقة الله يرضي عليك. الإخوة الكرام الله يجزيكم بخير، اسمحوا لي على التدخل. حاولوا تعرفوا على أنفسكم باش نقدروا نخلقوا واحد النقاش من بعد تعرف على بعضياتنا. الله يجزيكم بخير. مرحبا مرحبا. دونك هاد 11 وزير اللي في الحكومة اليوم هم مغاربة، وكيقولوها عالي وعالي جدا. احنا من أصول مغربية وغنبقاو مغاربة. دونك هاد أولاد المغرب احنا منهم كلنا اليوم المتواجدين في هاد اللقاء. احنا المغاربة اللي خرجنا من المغرب وحاملين المغرب في قلوبنا. مرحبا بكم ومرحبا بنا كلنا مع بعضياتنا، ويد في يد ان شاء الله غنركبوا هذا القطار اللي ما عرفتش غيوصلنا
غادي جزاك يوصل الله الخير ان شاء تفضل الله. الله شكرا عليكم. دكتوره ربيعه، الله يخطيك، وشكرا على التعريف والكلمه. وغادي ننتقل عند استاذ احيون. سي احيون، لك الكلمه تعريفيه وبعض النقاط اللي هي بغيتي تشير لها لنا حنا. مرحبا. غادي تسمحوا لي انا شويه عندي اكثر مع العربيه الدارجه باقي ما هذا هو المطلوب عندنا، هذا هو المطلوب عندنا سي احيين، هذا هو المطلوب في هذا اللقاء. دونك غادي نخلط شويه العربيه الدارجه والفرنسي. فرحان بزاف باش مع هذا اللقاء هذا وفي هذا لو بروجي اللي كنبداو كلنا. اي جو سوي سيغ على لا ربيعه باش غادي نمشيو بعيد، القطار غادي يمشي بعيد بزاف اكيد. دابا كنسمعكم كلكم وكنفكر كيفاش نعطي شي ديفينيسيون ديال المغرب اللي تكون اللي تفهمنا كلنا هاد شحال المغرب غالي عندنا. كنفكر هذه واحد ان جوغ ولا دو جوغ باش انا عشت في اسرائيل 15 وفكرت باش في اسرائيل بزاف ديال لي جويف دو تو لي بيي دو موند كاين دي جويف تما. Et finalement, je suis arrivé à la conclusion que le seul pays qui a réussi باش يدير عيد العرش في اسرائيل، c'est-à-dire la fête nationale ديال بلادو، هو المغرب. Et à mes yeux, ça veut dire beaucoup de choses. Ça veut dire que هذه البلاد عندها قيمة وهذه البلاد عطاتنا بزاف. En tout cas, c'est mon avis personnel. داكشي علاش après 23 ans d'absence, كما جميع الناس quelle que soit leur religion, quelle que soit leur couleur, خرجنا كلنا من المغرب، كل واحد مشى يقرا هنا، كندا، فرنسا، لي زيتازوني، فين ما مشى، وبقينا ندورو فينالمون رجعنا لبلادنا. Et aujourd'hui, c'est ma position, c'est pour ça que je suis revenu au Maroc, parce que بزاف ديال البيبان تحلوا لي هنا في المغرب وبداو كيتحلوا ومازال غادي يتحلوا ان شاء الله. Dans un premier temps, انا جيت لهنا المغرب pour faire des projets, on va pas se le cacher, des projets commerciaux, des projets de business. Et en cours de route, j'ai le projet. Avant ce projet, j'ai approché deux partis politiques ici parce que je voulais donner quelque chose à mon pays sur le plan politique, mais le bon plan politique, pas ce qui s'est fait jusqu'à aujourd'hui. Comme l'a dit Nicole, avec d'autres principes, avec d'autres valeurs, avec ce qu'on a appris de notre éducation au Maroc, que le Maroc nous a appris. Et en cours de route, j'ai le projet. Un jour, Nicole m'a appelé. Je vais te présenter la Rabia, la Souad. Voilà, on est en train d'embarquer sur un truc. Et j'ai plongé sans réfléchir 2 fois. Donc, je suis sûr que si on réunit nos forces et qu'on réunit nos volontés et qu'on réunit toutes nos histoires, toutes nos expériences, tout notre vécu, je pense qu'on fera de très très belles choses. D'autant plus que j'ai été étonné, et je l'ai découvert d'ailleurs, بأن مغاربة العالم ما عندهمش لي droit de vote في بلادهم. بانت ليا شي حاجه زعما شي حاجه تري ميزار، كيفاش ما يمكنش هاد باش en réalité c'est nous qui apportons beaucoup de choses au pays avec nos expériences, avec nos retours, avec nos choses. Et comment est-ce qu'on n'a pas cette possibilité de s'exprimer dans notre pays? C'est un petit peu l'objectif de ce projet et je suis sûr que ça aboutira. Et qu'on ira très très loin, encore une fois je le répète, parce que j'y crois vraiment. Voilà la Souad, ce que j'avais à dire. مرحبا والف مرحبا، وحنا لنا الشرف وني تري فيغ بالوجود ديالك معنا في هذه المجموعه، وان شاء الله غادي نحققوا كيف ما قلتي انت المسيره غادي تمشي بعيد وغادي نحققوا الاهداف ديالنا. غادي نعطي الكلمه للاله جليله اللي هي من باريس. تفضلي لاله جليله، الكلمه لك.
شكرا لاله سعاد. السلام عليكم اخواني اخواتي الكرام. المهم انا جد سعيده جدا انني كنتواجد معكم من باريس لهنايا. جليله الزبيري، الاصول المغربيه من مدينه الناظور اي ريفيه. مرحبا والف مرحبا. الله يحفظك. كنقطن في باريس. مرحبا اهل الناظور، حنا بغيناهم. مرحبا والف مرحبا برياسه واهل الناظور. الله يحفظك شرفتونا ورفعتوا راسنا. الله يحفظك لاله ربيعه. الله يحفظك. المهم تنقطن في باريس من 38 سنه وانا في باريس جمعويه، رئيسه جمعيه بلانيت كافتون. تندير القفطان المغربي، تنصمو تندير التصميم ديال القفطان المغربي. كتسمعوني؟ وي كنسمعوك مزيان. غير لان مشات لا كنسمعوك كمل. تابعين كالحبيبه تابعين. ماشي كنسمعوك، كنشربوا الاقوال ديالك كنشربوهم. الله يحفظكم ويطول لي في عمركم. الله يحفظكم. ولا لا قولي لي في القفطان اشنو كنتي كديري في القفطان؟ ما سمعتش القشر ديال الجمله. تصميم بالقفطان كرياتريس. دونك جيكري اللي كيقولوا له هذا سميتو القفطان المغربي. تندير عروض مع جمعويه عاوتاني، دائما حاضره مع في فرنسا او خارج فرنسا تعرفوني. المهم لان درت في تركيا، درت في هولندا، درت في بلجيكا، درت في بزاف د المدن لانني عرفت فيها القفطان ديالي. بارك الله. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك حبيبتي. الله يبارك فيك. المهم وانا جد سعيده انني كنتواجد معكم، وكنتمنى اننا فعلا كيف قلتي انت او المجموعه الثانيه اننا واخدين هذا القطار، وان شاء الله الى الامام نديروا يد في يد ونمشيو مع بعضنا. جليله تقدم من 38 سنه، عندي 4 تاع الدراري، عندي 3 بنات وعندي ولد ما شاء الله. الله يخليهم لك حبيبتي. الله يحفظك. الله يحفظك. ولدي اعلامي هنايا في بي اف ام، وسيدي بون المهم صافي بدات الهضره تمشي. غادي نقد الموقف لاله جليله اللي هي مصممه القفطان العالميه، اللي هي شاركت في عده معارض وعده ملتقيات، وهي مواكبه العمل الجمعوي والانساني، وطبعا سيده مجتمع درجه اولى في فرنسا. بالنسبه للعمل ديالها كان عندها عمل كاطار في الدوله الفرنسيه، والزوج ديالها الله يرحمه كان من دوله مصر اللي هو من دولة عربية شقيقة. فتكمل، أنا غير نقتل الموقف باش ما نسكتوش. كملي لاله جليلة كملي. صافي هو هذا. مرحبا والف مرحبا لاله جليلة. أنا جو في لو redire لنيكول وسامي ولفاطمة شهيد aussi. لاله جليلة c'est une Marocaine de Nador, c'est une Rifane, c'est une femme née des combattants. C'est une Marocaine de premier degré et on en a besoin. C'est une créatrice et styliste du caftan marocain, c'est-à-dire de la belle tradition marocaine, de qui nous ressemble. C'est nous, c'est le Maroc. Et c'est une dame qui parle le français beaucoup mieux que notre dialecte marocain. Exactement. Et donc, Jalila, marhaba bik. Jalila, on voudrait que votre fils, il rejoigne les jeunes du Maroc avec nous. Jalila, c'est une mère, c'est la femme marocaine, tout simplement, avec tout ce qu'a la femme marocaine, une mère, et une combattante, et une femme extraordinaire, surtout ceux qui quand je dis marocaine, je dis tout simplement. هي المرأة والمناضلة والرائعة والأم وكل شيء. ونفتخر بالسيدة جليلة، وهي اسم على مسمى، هي جليلة وجليلة.
تبارك الله عليك لاله جليله ومرحبا بك. غادي ننتقلون عند سيدي عبد اللطيف اللي هو استاذ عبد اللطيف بقادي اللي هو من ورزازات، وما غاديش نعطي المحا عليه، غادي نخليه هو يقدم نفسه. لا سعاد الله يخليك، بغينا ندوزو فيصل لان عنده مشكله، هو في الطريق وعنده مشكله إني بالا لان كيدخل ويخرج. غادي يدوز سي عبد اللطيف من بعد الا دخل جو في لو اكزاكت. اول ما يدخل دخليه لانه il a un problème de connexion très grave لانه il est en train de conduire. داكور يلا تبارك الله عليك. سيدي عبد اللطيف. اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عليكم السلام. بونجور à tout le monde. عبد اللطيف بغادي من مدينه ورزازات. الله حضر دافيد وموسي. مرحبا بكم جميعا. مرحبا باهل ورزازات وبناس ورزازات وبناس الجنوب. عندنا الشمال وعندنا الشرق وعندنا الجنوب. يعني انا جيت اليوم بالتواجد ديالي معكم، وكنشكر جزيل الشكر الدكتوره سعاد مرحبا اللي صراحه تحت لي الفرصه بالتعرف معها مؤخرا، ولقيت بان الحمد لله احنا في المغرب عندنا ناس في الخارج اللي كيشرفونا احسن تشريف، وعندنا ناس في مستوى عالي تبارك الله، وعندنا اطارات كبيره الحمد لله اللي ما كنعرفوهاش صراحه. ولكن اليوم تحت لنا الفرصه على اساس نتعرفوا على هذه الشاعره وعلى هذه الدكتوره، وكذلك الاخوان اللي كنسمع دابا تيقدموا رسوم تبارك الله دكاتره وخبره كبيره في الديار الاوروبيه وكذلك في دول العالم الاخرى. انا عبد اللطيف بغادي باست بريزيدون ديال لا جون شومبر انترناسيونال. انا كنت كنخدم في المجال ديال الجمعيات، وكنت كنمثل المغرب في دول العالم في مؤتمرات عالميه. شاركت في مؤتمرات في افريقيا، وشاركت في مؤتمرات في اوروبا وكذلك في اسيا. كنا كنديروا مؤتمرات مع دي غرون سيناتور اللي اليوم كنشوفهم قدامي. اليوم عندنا مغاربه، حنا كنا كنمشيو عند دي سيناتور اللي هما دي زالمون، دي سيناتور اللي كيمثلوا الدول ديالهم مثلا بحال امريكا وجميع الدول العالم. كيكون مؤتمر عالمي وحنا كنجيو كشباب كنديروا دي فورماسيون من عند الناس اللي ديجا عندهم الخبره في مجال ديال الكوميرس ولا شتى المجالات. ديبون انت شنو كتختار. وميم طون كنستضفوا الناس اللي بغاو يديروا استثمارات في الجنوب، عندنا في ورزازات اولا في الرشيديه ولا زاكوره، لان كما كتعرفوا السياحه هنا راه الناس عزيزه عليهم هذه المنطقه هذه بزاف، خصوصا الناس اللي في اوروبا. والحمد لله تحتنا فرصه درنا دي غرون بروجي مع واحد العدد ديال المناطق في اقليم ورزازات اللي ساعدنا الفقراء بزاف، حيت حنا عندنا بزاف القرى ناس مساكن ضعفاء، ناس ما عندهمش بزاف ديال الامكانيات، وحنا كنساعدوهم كشباب. كنمشيو لمؤتمرات عالميه وكنديو معنا دي زيتود دي بروجي ديال هاد الناس الضعفاء. عظيم. وصراحه كنشكر بزاف في هذا المنبر الناس ديال لي سيناتور ديال فرنسا اللي خدموا معنا بزاف ديال المشاريع في المنطقه. وانا اليوم كندير رئيس ديال نادي ديال العاب القوى باقليم ورزازات، وكذلك عندي شويه في المجال السياسي الحمد لله. الحقل السياسي كنشتغل شويه في السياسه، وهذا العام غادي نترشح للرئاسه ديال البلديه ديال ورزازات ان شاء الله. وشكرا جزيلا. مرحبا مرحبا. بالاضافه سي عبد اللطيف راه هو رجل اعمال، عنده اوتو ايكول في ورزازات، عنده شركه للسياحه اللي كنقل السواح ملي كيجيو من اوروبا لورزازات، ورئيس الجمعيه ديال الاوتو ايكول هناك في ورزازات.
اخلص الرئاسات عندي بزاف. لاله سعاد اسمح لي بغيت نسول السي عبد اللطيف بغدادي اون ديريكت. السي عبد اللطيف بغدادي واش سمعتي بواحد لا ميزون دوت كيقولوا ليها لو تومبل دي زار؟ لو تون ديزار ما سمعتش لو تومب ديزار لو تومبل دي زار واش في ورزازات ولا في لي ريجيون ولا ورزازات. ما سمعتيش؟ لا عندنا بزاف حيت لا هادي سي اون ميزون دوت اللي qui a été faite sur la thématique du cinéma. Et je voulais préciser que mon frère est revenu après 40 ans en Europe pour investir à Ouarzazate. Très bien. بالتوفيق. شكرا سي عبد اللطيف، مرحبا بك معنا، وراك قيمه مضافه لنا في هذا المسار هذا ان شاء الله. وغادي ننتقل الكلمه للاستاذه حياه حبشي اللي هي رئيسه جمعيه تمغربيت. حياه واش كتسمعيني؟ دقيقة للسؤال. السؤال موجه ديريكتومون للسي عبد اللطيف البغدادي. مرحبا بك معنا، وحنايا كيشرفنا الناس ديال ورزازات. على فكرة أنا صحراوية، نصي من فمزقاد ونصي من نرفوت. دونك ياك بعدا. انت قلتي في واحد الكلمه بانك احنا فخورين بالمسار ديالك. اليوم معك كيتواجدوا الناس اكفاء، الناس اللي كل شاب احنا كلنا قد نتقد وليدنا، الناس اللي كانوا كيأثروا الشباب في المغرب وخارج المغرب. انت قلتي بانك غتقدم لي زيليكسيون ديال الجهويه في ورزازات. لا البلديه مع شكون؟ مع اي حزب؟ مرحبا. سألت السؤال موجود لك. راه قالت لك مع اي حزب انت؟ راه ما سمعكش لاله ربيع. لا بالنسبه للحزب مازال ما اختاريتش صراحه الحزب. مازال انا كنفكر نشوف عندنا بزاف ولكن نشوف يعني باقي ما عندك سياسيه لا والو، باقي ما عندك. انت بغيت تقدم الجهويه او البلديه في مدينه ورزازات. هذا هو ممكن غنكون مع لائحه ديال هاد الاحزاب الكبار، وممكن غنختار حزب اللي هو بسيط. انا غادي نقول لك واحد الحاجه. انا ما بغيتش يعني نقطع لك الجناح، بالعكس انا بغيتك تمشي لقدام. حنايا اليوم انت عارف بان حنا في الصدد تهيئه الحزب. يمكن حنايا نمشيو للجهويات والبلديات ولكن البرلمان. دونك الى انت وحنايا ما وصلناش، ولكن ان شاء الله غادي نوصلوا. يمكن لك تقدم كانديبوندون حر باش تقدر تطلع في القطار اللي غادي بسرعه معنا. ملحوق على هذا الكلام لاله ربيعه، ملحوق عليه. وعطى بس صوره لا شخصيته، من بعد غادي نرجعوا عنده ونتناقشوا معاه في العموم. يعني لانه حنا ما كنقبلوش المنتمين معنا، حنا ما كنقبلوش المنتمين معنا. هذه هي الاولى جوستومون. هذا هو اللي كنقول. لا غادي نوضح هذه النقطه هذه. غادي علاش لا حياه واش تسمعني؟ لا السيده سعاد تكلم. الله يجزيك بخير. حياة واش كتسمعيني؟ انا ما هضرتش. انا ما هضرتش. حيت انا قدمتيني كجمعويه ولاني مساحه باش يقدر الواحد يهضر على تفضلي. واخا حبيبه واخا تفضلي اسمح لنا. انا ملي دخلت للمجموعه ما كانتش لي كونيكسيون مزيان، على حسب البحر كيف قلت لك ما عندهمش بزاف. الاخير اللي سمعت له هو بعض الاسئله ديالك،
وديال الاخت جليله. اما الاخت نيكول ما سمعتهاش، والدكتوره ربيعه حتى هي، والاخ بوشعيب ما سمعتوش الا دابا اللي سمعتو. كلشي مسجل. لا حياة كلشي مسجل، المهم. كلشي مسجل. شوفي راه من الاول وانا كنسجل اللي فاتوا التسجيل ديال الفتره الاولى، راه غادي يسمعوا ان شاء الله باغ فيديو ان شاء الله. داكو. المهم نقدم لكم نفسي، انا حباشي حياه مغربيه في الاصل، عايشه في هولندا لمده 36 سنه، من اصل ريفي من بني انصار. كنعرف باللي الاخت جليله هي من ناظور، فاحنا جيران الحمد لله. بدا العمل الجمعوي ديالي ملي كنت في المغرب، ملي كانت عندي سن 18 سنه، وانا كنجري العمل الجمعوي لمساعده المحتاجين. ملي دخلنا لاوروبا، ف هذا عبد ربي كانت اول وحده اللي بدات بالجمعيه ديالها، وهي جمعيه صغيره لمساعده المغاربه اللي ما كيتقنوش اللغه الهولنديه والفرنسيه كترجمه والريفيه عند الاطباء وعند المحاكم وعند اي حاجه يحتاجوني، فكنت مساعده اجتماعيه وترجمه بسبيل الله. ومن بعد كبرت الرغبه ديالي باش ندير جمعيه ديالي خاصه، وهي جمعيه تمغربيت اللي سميتها جمعيه تمغربيت. وجمعيه تمغربيت الاسم كيف كتعرفوا فهو كيجمع الامازيغيه والعربيه وجميع الامازيغ والمغاربه وجميع الاجناس، وكتعامل بالتسامح والتعايش ومساعده الفقراء. لقيت راحتي في هذا العمل وبغيت نزيد لقدام، لهذا بقيت كنتعامل مع بعض الجمعيات اللي كيكملوني كيف كنقول، لحقاش الا كانت اليد الوحيده فاليد الوحيده لا تصفق. فمن بعد كتاخدي شويه من هذه الجمعيه واللي ناقص هذه الجمعيه وكتكملي المراد ديالك اللي بغيتي توصلي له. نهار اللي درنا هذه المجموعه ودخلوا الاخوان والاخوات مرحبا بهم كاملين، وكل وحده كتشرف والاسم ديالها كيشرف ما شاء الله عليكم نساء ورجالا، ولي الشرف باش نكون معكم. والفضل كيرجع كله للاخت سعاد، الاخت والصديقه، واللي كنتشاور معها في بزاف ديال المسائل وكتعطيني بزاف ديال الحلول. الله يخلي لها صحيحتها ويخلي لها بنيتها يا رب العالمين. فرحت بزاف بالاجتماع ديالكم معايا، ومعايا ناس ما شاء الله عليهم كل اسم كيعبر على شخصيته. الاعمال ديالنا اللي كنقوموا بها واللي ذكرت مع الاستاذه سعاد ومع بعض الجمعويه الاخ بوشعيب حركاتي اللي كيعرفوني هذه بزاف من سنه. فاحنا الهدف ديالنا وهو المساعدات للناس المحتاجين، وتقريبا دابا اللي حطيتها في العمل ديالي وهو مساعده الشباب ديالنا ما شاء الله عليه في المغرب قاري وبلي ديبلوم ديالو، ولكن ما كاينش ورش العمل. فكنتمنى ان شاء الله ندو لهم يدنا ونلقاو اي طريق اللي غادي نساعدوهم بها ونساعدوا الاطفال نتاع القراوي باش يقراو ويجتهدوا، عندهم ما يعطوا ما شاء الله عليهم. وكنتمنى نجبر الابواب مفتوحه والاخوان جاهزين باش يتعاونوا معنا كاملين ان شاء الله باش نوفيو هذا المراد ونطلعوه للفوق يا رب العالمين بالجهد وجهد الله تعالى وتبارك. شكرا. لا ما غنتكلم على الاعمال، يمكن الاعمال اللي كتغشوها غادي نوصلوا لها لاله حياه، غادي نوصلوا لها بالنسبه للاعمال. وبالنسبه للبرنامج المقبل للجمعيه غادي نوصلوا للسؤال الثاني. خليك معنا، مرحبا والف مرحبا. وحنا جيت سعداء باش تكون معنا واحد الشخصيه جمعويه من الوزن الثقيل داخل وخارج الوطن. فهذا شرف لنا ومرحبا بك والف مرحبا. وغادي ننتقل الكلمه من السي رشيد. تفضل السي رشيد. طبعا كنرحبوا بالسي نور الدين معنا. السي نور الدين كتسمعنا؟ كنسمعك. مرحبا والف مرحبا. كنعتذر على التاخير. الميكروفون بغيت غير نتاكد من الميكروفون. تفضل السي رشيد. اولا وقبل كل شيء شكرا لسعاد على المبادره الطيبه، لان اليوم صراحه اول نقاش اللي غادي يكون عبر التعريف بالعمل الجمعوي هنا في دول المهجر واللي كيقوم بها
جل مغاربة العالم الأحرار الوطنيين. ثانيا كنشكر قبل ما ندخل معكم في النقاش كنشكر سيدنا على هذه المبادرة الطيبة اللي عمل مع الجالية المغربية المقيمة بالخارج لزيارة الوطن. ثالث حاجة أنا رشيد بخوش متزوج، لدي 2 بنيتات. ما شاء الله. البنت الكبيرة عملت 17 سنة كتدرس القانون، باغا تكون محامية ولا قاضية. تبارك الله تبارك الله. إن شاء الله. البنت الثانية مازال كتقرا في ابتدائي. كنعمل مساعد اجتماعي هنا في هولندا، كنساهم في جل المشاريع التي تخدم الجالية المغربية بالخارج ببلدية هيلموند. كذلك كنساهم في العمل الخيري كمساهم وكرئيس مؤسسة دولية لمغاربة العالم وشؤون الهجرة، طبعا مع الأخ أبو بكر الغني عن التعريف، وكذلك الأخت جميلة الوردي اللي كنحييها من هذا المنبر هذا، كذلك السي حماد، وكذلك جميع الأعضاء وجميع المتبرعين وجميع اللي كيوقفوا معنا في هذا العمل الخيري اللي كنقوموا به كاملين. تحية لجنود الخفاء السي رشيد. تماما. العمل اللي كنعيش منه وهو كنعمل تيم لايدر، رئيس العمال في شركة أمريكية هنا في هولندا، واللي تحت المسؤولية ديالي تقريبا عندي واحد 72 عامل في بعض الشركات. ما شاء الله. اللي كنسيرهم وكنتواصل معهم، وجل